الحب التقاء روحين والأرواح لا عمر لها. نحن نميل تلقائيا لمن يفهمنا ويستثنينا دائما. الخير الذي يبدأ منك يعود إليك. سلاما على أعين ذاقت العناء وما زالت تضحك وفي قلوبها فوق البكاء بكاء. إذا رغبت كسب القلوب ازرع بذور الحب. إذا رغبت بالجنة فلا تنثر الأشواك في الطريق. كن كمثل مصباح ينير الدروب، أو كقارب نجاة ينقذ حياة الغرق. ساعد الآخرين على شفاء أرواحهم، وامشي وامشي بين الناس كالراعي. سلام على كل هين لين سهل لا يشقى بصحبته أحد. الوقت سيخبرك بكل ما قد تود معرفته، ولكن ما أقسى أن تكون تحت رحمة الوقت إلى أن تعرف الحقيقة. لسنا مجبرين على تصحيح تفكير الآخرين، ولكننا مضطرين إلى مراعاة حجم عقلياتهم. لم يأمرك الله أبدا أن تصل للنتيجة، ولكن أمرك أن تسعى. أنا المنتبه لصمتك بينما العالم ملتهي بما تقول. لدينا مقدرة محدودة في اختيار ما يحدث، ولكننا نملك القوة الكاملة للتحكم في ردة الفعل. الماء ليس لديه طعم ولا لون، ولكن لن يستطيع أحد العيش بدونه. التغلب على الخوف هو بداية الحكمة. القوة لا تقاس بمدى حجم قبضتك، بل بمدى حجم قلبك وأحلامك. الكل يخطئ، ليس هناك أحد كامل. عيش الخطأ وتعلم منه وامضي. كيف نخفي حبنا والشوق فاضح؟ لا تخف من الخسارة، المكاسب في أغلب الأحيان تبنى من الخسارة. في مرحلة ما من حياتنا تدرك أن الأمان أهم من الحب. لا أحد يستطيع أن ينقص من قيمة الإنسان سوى نفسه، فإن أعزها ارتفع وإن أذلها وقع. لا يستوعب المرء اللحظات ذات الأهمية الحقيقية في حياته إلا عندما يكون الأوان قد فات. قد تبدو لك الأمور أنها تنهى، ولكنها في الحقيقة تعيد تشكيل نفسها لمكانها الصحيح. إن الشجاعة لا تعني أنك لست خائفا، الشجاعة معناها أن تكون خائفا، خائفا جدا، لكنك تفعل الصواب رغم ذلك. السجود هو النزول الوحيد الذي يرفعك، وفي حطام قلبك هناك أزهار ستزهر. الذي اختارك في الزحام يختلف كثيرا عن الذي لم يجد غيرك في طريقه. ها قد مضت الأيام ومضيت أنت معها، فلا الأيام أيام، ولا أنت أنت، ولا أنا أنا، ولا أنا أنا. كيف نخبر البحر أننا على اليابسة نغرق؟ ما بالنا لا نتبع النور ونحن نملك العقول. كل نفسك كل شيء، فالجميع حكاية وتنتهي. ستملك دائما طريقين أمامك، الجنوب والشمال، الصعود والهبوط، السماء والأرض، البر والبحر، الحب والكره،
الربيع والخريف، الخير والشر، الحقيقة والكذب، الماضي والمستقبل، الحياة والموت. الليلة التي كبرت فيها عمرا فوق عمري، ونضجت فيها من شدة ما كان أذاها عميقا، لا أنساها. عندما تفكر بالاستسلام، تذكر لماذا بدأت. منافسي الوحيد هو الشخص الذي كنت عليه أنا في الأمس. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. كنت أبحث دوما خارج نفسي عن القوة والثقة، لكنهما ينبعان من داخلي. حتى وإن لم تستطع أن تكون إيجابيا طول الوقت، اجعل السعادة عادة. السعادة رحلة وليست وجهة. آمن بأنك تستطيع الوصول إلى وجهتك، وستجد أنك قطعت نصف الطريق إليها. الفهم فن، وليس كل شخص فنان. الأكثر أمانا في هذا العالم أن تتوقف عن الشعور، ألا تدع أي شيء يؤثر فيك على الإطلاق. ما زرع الله بقلبك أمرا إلا وهو كافل لحظة تمامه لك. يقاس نجاحك بقوة رغبتك وكبر حلمك، والأهم من ذلك وكيفية تعاملك مع الإخفاقات والعثرات في طريقك. الجميع يريد العيش على قمة الجبل، غير مدركين أن سر السعادة تكمن في تسلقه. المستقبل هو ملك أولئك الذين يؤمنون بأحلامهم. كن على طبيعتك ولا تهتم لرأي الناس. لقد خلقك الله على ما أنت عليه لحكمة. لا تكسب العالم وتفقد روحك، فالحكمة أفضل من الفضة والذهب. لا يهم من أين أنت قادم، ما يهم هو إلى أين أنت ذاهب. كن سندا لنفسك، اتكئ على بعضك وانهض. كن بنفسك مكتفئ، وكن لنفسك كل شيء. من السهل أن ترى الناس على حقيقتهم. سئل حكيم لماذا الناس لا يرون عيوبهم، فقال لأن الإنسان عشيق نفسه، والعاشق لا يرى عيوب عشيقه. لا تدع همك يقتل همتك، ولا تدع تهورك يقتل هدوءك، ولا تدع ضعفك يقتل شخصيتك، ولا تدع شرك يغلب على خيرك. الإبداع أن ترى الأمور من زاوية جديدة، أن ترى التفاصيل الغائبة عن الآخرين. ازرع داخل الجميع شيئا يخصك، إن لم يكن حبا فليكن احتراما. لا تيأس لباب سد في طلب، فالله يفتح بعد الباب أبوابا. أحيانا في وسط رياح التغيير نعثر على اتجاهنا الصحيح.
لكل إنسان بصمة يمتاز بها عن غيره. البعض بصمته الحكمة، وآخرون بصمتهم العقل، ولكن الأخلاق الجميلة تجمع كل البصمات، فجمال أخلاقك يكفيك عن جميع البصمات. القلق من الغد لن يغيره، إنه فقط يفسد يومك الحالي، فثق بالله ولا تسمع لوساوس الشيطان، لا شيء يستحق الحزن، فثمة دائما أمرا في علم الغيب لا ندري بعد، سيأتي في الوقت المناسب. أقصى ما قد يمر بنا هو أن نفهم الأشياء في وقت متأخر جدا. لا يمكنك العودة للخلف لتغير البداية، ولكن يمكنك أن تبدأ من مكانك وتغير النهاية. تذكر أن الهزيمة النفسية داخلك أخطر من الظروف الصعبة حولك. لا شيء يمنعك أن تكون طموحا في حياتك. إن تعثرت فانهض. للذين أرهقهم الانتظار وما زالوا متماسكين، أنتم الأفضل دائما. لا أعرف كيف تمر الأيام بلا عد هكذا، لكنني واثق من أنها ليست أيام أصافحها مصافحة الغريب عن غير قناعة. الاهتمام لا يعني كثرة الأسئلة، ولا يعني أن نعرف كل تفاصيل حياة من نهتم بهم. الاهتمام ينبع من القلب، يجعلنا نفكر، نشتاق، نبحث ونقلق. اذهب حيث يرتاح قلبك، اذهب حيث ترغب أنت، حيث تشعر بالأمان والاطمئنان. ما لم تبكي الغيمة، من أين للبستان أن يبتسم؟ أكثر الأشياء جمالا لا تحتاج مالا، الابتسامة، الحب، الذكريات الجميلة، الأصدقاء، العائلة، الحياة، الأمل قد يقل ولكن لا يموت أبدا، الفرص قد تضيع ولكنها لا تنتهي. لذا تفاءل ولا تيأس مهما كانت الظروف، فمن الطبيعي أن تتغير، فالعقل ينضج والعمر يتقدم والحقائق تتضح، ونظرتك للأمور تختلف واستيعابك يتسع، والمواقف تبين لك من يستحقك. مهما عصفت بك الحياة لا تجزع من الأقدار، فكل أمر بمقدار وحكمة. فكم من منحة ظاهرها محنة، وكم من نعمة ظاهرها غمة، وكم من أمل جاء بعد الألم، وكم من رجاء تحقق بعد الشقاء، وكم من وجل كشف بعد عناء. لا تيأس أبدا والزم الرضا، فالدنيا تدور والحال يتغير، فانفض عنك الهموم وتأكد أنها لا تدوم. لن يكون عمرك كله ربيعا، ستتناوب عليك الفصول الأربعة، فتلفحك الحرارة، تتجمد في صعيق الوحدة، تتساقط أحلامك اليابسة، لكن حياتك ستزهر من جديد. من أجمل أنواع الرزق أن يضع الله لك قبولا في قلب من يراك. يقاس العقل بالنقاش، وتقاس الصحبة بالمواقف. حتى لو اعتذرت الرياح سيبقى الغصن مكسورا. لا تخلع عباءة ألمك عند أحد،
فليس الجميع لقلبك محارمه. مهما قصت ظروفك، اصنع الخير لأنه الشيء الوحيد الذي لا يموت حين تغيب. الشخص القوي لا ينتقم، ولكن يرجع الأشخاص غرباء كما كانوا. حتى أحلك الليالي ستنتهي، وسوف تشرق الشمس مرة أخرى. يكبر الإنسان بعدد الأيام التي يصمت فيها عما يؤلمه. ضرير الروح لا يرى وإن أبصر، وبصير القلب لو أغمض عينه يرى أكثر. يغير الله في لحظة واحدة، كل الذي كنت تظنه لن يتغير. إذا كنت لا تزال تبحث عن ذلك الشخص الذي سوف يغير حياتك، فانظر إلى المرآة. ستبتسم الأمان ذات يوم. لنا في الله ظنا لا يخيب. ولا تدري، لعله اختبار طويل مؤلم، وبعده فرج كبير. والذي يخرجك من بين الصلب والضرائب، سيخرجك من بين الكرب والمصائب. تعلمت من الحياة أن السيء مهما ساعدت سوف يضرك يوما. من أشد أنواع الظلم أن يلعب الظالم دور الضحية ويتهم المظلوم بأنه ظالم. شيئان يغيران نظرتك للحياة، المرض والغربة. لأن الله يحبك سيبعد عنك من لا يحبك. من ترك أمره لله أعطاه الله فوق ما يتمناه. من سخرية الحياة، إذا كنت باردا فأنت تؤذي الناس، وإذا كنت مرهف الحس فسوف يؤذيك الناس. قد يكون أقرب الناس إليك أبعدهم عنك، ويكون أبعدهم عنك أقربهم إليك. فالقرب بالشعور لا الحضور. عندما تعطيك الحياة سببا لتيأس، أعطها ألف سبب للاستمرار. لا شيء أقوى من إرادة الإنسان على هذه الأرض. لا تعطي شخصا أكثر من حجمه فيتمرد، ولا تعطي شخصا أقل من قدره فيرحل. ابتسم، فسبحان من جعل الابتسام في ديننا عبادة وعليها نؤجر. وإذا تمنيتم شيء فتمنوا ألا يريكم الله خبث القلوب بعد أن أحببتموها. من يهزم رغباته أشجع ممن يهزم أعداءه، لأن أصعب انتصار هو الانتصار على الذات. يتغير الإنسان في حالتين، إذا زاد وعيه أو كسر قلبه. الإفراط في جدية القول يجلب الملل، والإفراط في الهزل يجلب الاحتقار. تظاهر بأنك بخير مهما عصفت بك الحياة، فالكتمان أجمل بكثير من شفقة الآخرين عليك. أحسن نيتك يحسن الله حالتك، وتمنى الخير لغيرك يأتيك الخير من حيث لا تحتسب. دائما أثق في أن أفعال الناس هي أفضل مترجم لأفكارهم. لن تجد الهدوء أبدا إن كان مصدر الضجيج بداخلك. فلينكسر قلبك مرة تلو الأخرى
وإلا فكيف له أن ينفتح؟ إياك وكسر الخواطر، فإنها ليست عظام بل إنها أرواح تقهر. لا تجعل هما واحدة ينسيك ألفا من النعم. الحب هو الذي يجمع كل شيء معا، وهو كل شيء أيضا. دع جمال محبوبك يتجسد في كل أفعالك. على هذا الطريق اسمح لقلبك أن يكون دليلك. الحب هو الذي يجمع كل شيء معا، وهو كل شيء أيضا. تحدث بلغة جديدة، مفادها أن العالم سيكون عالما جديدا. أنا في الحب مع الحب، والحب هو في الحب معي. سوف يسألونك عما أنتجت، قل لهم ما عدا المحبة، ماذا يمكن أن ينتجه المحبون؟ كل شيء، كل كائن هو جرة مليئة بالبهجة. يا الله، امنح محبيك الوصال، هبهم نهايات سعيدة، اجعل حياتهم كلها احتفالات، دع قلوبهم ترقص على نار محبتك. أين أذهب؟ اتبع الحب أينما اتجه، لأن اللهب يتبع الزيت الذي تغذيه. لطالما بحثت عن الحق ولم أزل، لكنني توقفت عن مساءلة الكتب والنجوم، وبدأت الاستماع لتعاليم قلبي. هناك أمل بعد كل يأس، وكثير من الشموس بعض الظلام. حين تمطرني بسيل رحمتك يفيض نبع الدمع من عيني. أريد أن أغني مثل العصفور، لا يهمني من يسمع ولا يعنيني ما يظنون. وما للفؤاد إلا الله يؤنسه، وغير الله من للنفس يشفيها. الكون حولك والجماد يسبح، أتكون أنت الصامت اللاهي؟ لا البوح يطفئ ما في القلب من وجع، ولا الدموع تسليني فتنهمر. علقت ما بين كتمان يورقني، وبين قلب من الخذلان ينصهر. ولربما تأتي المسرة بغتة، وتراك تنسى كل أيام الألم. ثق بالله الذي أعطاك قلبا طيبا، ستطيب دنيانا وتزدحم النعم. من حيث أدري ولا أدري تباغتني هذه الدموع وهذا الشوق والتعب، فلا أنا مفصح عما أعاني، ولا وجعي على صمتي يزول. كل العداوات قد ترجى مودتها، إلا عداوة من عداك من حسد. أسير ولست أعلم أين أمضي، غريب الدار قد ضيعت بعضي. فكن بقربي، إن الروح هائمة، رغم الهموم إذا لاقت تبتسم.
ليس الجمال بأثواب تزيننا، إن الجمال جمال العقل والأدب. لا المال يبقى ولا الروح خالدة، لا شيء يبقى سوى ذكراك والأثر. يفنى العباد ولا تفنى صنائعهم، فاختر لنفسك ما يحلو به الأثر. كلانا يظهر الإهمال عمدا، وداخلنا من الشوق بحار. سلام عليكم، لا فجعنا بقربكم، ولا قدر الرحمن بعدكم عنا. الحمد لله حمدا لا انقطاع له، فليس إحسانه عنا بمقطوع. وأشرف الناس أهل الحب منزلة، وأشرف الحب ما عفت سرائره. وقد نحب أناسا دون رؤيتهم، لا شيء غير انجذاب الروح للروح. ولقد كتمت الحب بين جوانحي، حتى تكلم في دموعي شؤوني. هيهات هيهات، لا تخفى علامات الهوى، كاد المريب بأن يقول خذوني. لقد رأيت الثقب في سفينتك منذ اليوم الأول للرحلة، ولكنني قررت الإبحار معك ظنا مني بأن الحب يصنع المعجزات. الشتاء بارد على من لا يملكون الذكريات الدافئة، لكنني أظنه أبرد على من يملكونها دون أصحابها. الجميع يخططون للمستقبل البعيد، ولا أحد يعرف ما إذا كان سيعيش حتى المساء. لم أتمنى الانتصار على أحد، تعلمت منذ زمن طويل أن الانتصار الحقيقي ألا نؤذي مشاعر من نحب. من المفترض أن يشيخ المرء برفقة أحد ما، وليس بسببه. الرائعون حقا هم من يشعرون دائما بقيمة ما تقدمه لهم مهما كان بسيطا. يهزم الإنسان بالأشياء التي يبالغ في محبتها. لا بد أن نتألم حتى النهاية في سبيل سعادتنا المقبلة. يجب أن نشتريها بآلام جديدة، إن الألم يطهر كل شيء. لا تحاول تغيير أحد، ابحث عن الروح التي تشبهك منذ البداية. أعتقد بأني عشت داخل رأسي أكثر مما عشت يوما خارجه. أعرف الصديق من فعله وليس من كلامه، وأعرف الحبيب من اهتمامه وليس من لسانه. ثمة حقيقة حزينة، إنما لا يمكن تجنبها من حقائق الحياة، أننا كلما تقدمنا في السن صغرت دوائرنا الاجتماعية. لماذا نغلق أعيننا عندما نضحك بشدة، وعندما نحلم، وعندما نتعانق، وعند الخشوع؟ لأن أجمل ما في الحياة
لن تراه بعينيك بل ستشعر به بقلبك. إن في مخيلة كل إنسان حياة أخرى جميلة قد صنعها لنفسه، ولكنه لا يعرف الطريق إليها أبدا. ومن حين إلى آخر يجب إعلان الألم، يجب علينا التنهد بصوت مسموع. عند الهرب تهرب للحنون وليس للنصوح، فكل حنون يفهم، وإن لم يفهم يتفهم. ليست من طبيعتي أن أخفي أي شيء عمن أتعلق بهم، فلا أستطيع أبدا أن أغلق فمي حيث فتحت قلبي. تميز بما شئت، لكن لا تتكبر أبدا، وخاصم من شئت، لكن لا تهين أبدا. لترتاح في الحياة اجعل قاعدتك الشيء الذي لا يسعدك لا يلزمك. في بعض الأحيان الانعزال هو أجمل أنواع السلام. في العزلة تلتهم ذاتك، وفي الحشد يلتهمك الناس. أنت تشعر أنك مجرد شخص في هذا العالم، بينما يوجد دائما ما يشعر أنك العالم بأسره. سيصل العالم إلى زمن يمنع فيه الأذكياء من التفكير حتى لا يسيء إلى الحمقى. استعن على صلاح قلبك بشيء من العزلة، فالقلب يفسده الزحام. إذا كان كل شيء من حولك يبدو مظلما، انظر مجددا فقد تكون أنت النور. إن المعاناة هبة من الله، ليست الشجاعة بأن تسأل سؤالا لا يمكن الإجابة عليه، بل الشجاعة هي أن يجيب من سألت. لا أعلم. أعجب لأولئك الذين يخافون أن تنكسر الصدفة، لأنهم لو عقلوا لعلموا أن انكسارها سوف يظهر اللؤلؤ في داخلها. وإن أماتوا زهرة في جوفك فبستانك ما زال حيا. لا يمكنك أن تشفى في نفس البيئة التي جعلتك مريضا، أن تخطئ بطريقتك الخاصة أفضل من أن تسير بشكل صحيح في طريق شخص آخر. في الحالة الأولى أنت إنسان، أما في الحالة الثانية لست أفضل من طائر. الإنسان لا يعرف ما يفعل بقدر ما يعتاد ما يفعل. لا تكن أحمقا وتعبر المحيطات للأشخاص الذين لن يعبروا البرك من أجلك. الأيام كفيلة بأن تخلق منك شخصا لا يأبه برحيل أو قدوم أحد. لم أرى نظرات الحب الحقيقية إلا على عتبات المقابر والمستشفيات. نحن أناس لا نتذكر من نحبهم إلا في النهاية. لا شيء أسوأ من مسن وضع أحلامه على عاتق ابنه
فاستيقظ في دار العجزة. الأمر ليس بكثرتهم حولك، إنما بمن يأتيك دون أن تناديه، ومن يربت على كتفك دون أن تخبره بأنك مثقل. امشي على قدمك المكسورة، ولا تترك أثر يدك على كتف أحد. عندما لا تعرف كيف تصف شعورك أو تدافع عن نفسك في لحظة أو موقف ما، فاعلم أن لك قلبا بريئا لم يتعلم خبث الحياة. ربما يساق إليك قدر من الله خير من كل أحلامك، إن الله على كل شيء قدير. يوما ما ستدرك أن أقصى ما مررت به كان خيرا عظيما أنقذك ليجعلك أقوى مما كنت عليه. كن صبورا حتى في الوجع، قل الحمد لله، فكم من صدر ضاق ثم برحمة الله اتسع. إذا خسرت الدنيا كلها وأنت مع الله فما خسرت شيئا، وإذا ربحت الدنيا كلها وأنت بعيد عن الله فقد خسرت كل شيء. هناك أناس ترتقي بالحوار معهم، وآخرون ترتقي بالصمت عنهم، ويحسبون كسر الروح هينة وهو عند الله عظيم. الحياة لا تبدأ بالولادة بل بالوعي، ولا تنتهي بالموت بل بانطفاء الروح. ما تعسرت إلا وتيسرت، وما ضاق إلا فرجت. لا تحزن إن فشلت، ما دمت تحاول الوقوف على قدميك من جديد. ينبغي على الإنسان أن يعلم أن أعز الأشياء شيئان، قلبه ووقته. فإذا أهمل وقته وضيع قلبه ذهبت منه الفوائد. إن كان لك نصيب في شيء سيقلب الله كل الموازين لكي تحصل عليه. لا تثق بمودة أحد حتى ترى موقفه منك في أيام الشدة. قل الحمد لله حتى وإن باتت أيامك ممتلئة بالخيبات، فلا شيء يساوي العافية. دائما فكروا بقوة الله، لا تفكروا بقوة الظروف. فاتك ما فاتك ليس لأن حظك سيء، بل لأن حكمة الله أكبر من استيعابك. علمتني الحياة أن يبقى هدوئي هو عتابي الوحيد لكل من خاب ظني بهم. كنت ولا زلت أؤمن بأن كل شيء حرمت منه قد حرمت من شره. من صار بين الناس جابرا للخواطر أدركته عناية الله ولو كان في جوف المخاطر. البعض يغيثون الناس كالمطر، وآخرون يظللون كالشجر، وبعضهم كالصحراء مهما زرعت فيهم لا وفاء ولا ثمر. انتصارك بالصمت أفضل من انحدارك بالرد. عليك لا تنسى أنك بيوم من الأيام كنت تدعو الله بأشياء تمتلكها الآن.
ما دام في السماء من يحميك فليس في الأرض من يكسرك. لا تقاس العقول بالأعمار، فكم من صغير عقله بارع وكم من كبير عقله فارغ. لو علمت السرعة التي سينساك بها الناس بعد موتك لن تعيش لإرضاء أحد سوى الله. تعلموا إماطة الأذى عن القلوب قبل الطرقات، فإن المشاعر أولى من الأقدام. كن عزيزا غائبا ولا تكن حاضرا بلا قيمة. لم نرى في الحمد إلا زيادة في العطاء، فالحمد لله بقدر كل شيء. جميل أن يظن بك الناس خيرا، والأجمل أن تكون خيرا مما يظنون. وإن هزت رياح اليأس مركبنا فحسن الظن بالله ينجينا. لم أرى عدلا في حياتي كعدل الزمان إذا دار. القرارات التي تصنعها الكرامة صائبة حتى وإن أوجعتك. من جار على صبا جارت عليه شيخوخته. يأتي على أهل الحق لحظة يظنون فيها أنهم مجانين من فرط الثقة والوقاحة التي يتكلم بها أهل الباطل. كن نقي القلب مهما اسودت القلوب من حولك، فالعمر لن يتكرر، فلا تخسر وقتك بحقد أو كره. نتمنى من الله ثلاثا: حسن الحياة، وحسن الرحيل، وحسن الأثر.